السلبية. ارجع يا محسن، ارجع، الرحمة على والديك، ما زيدش تأخذنا في الزوم، نسيتنا ترك قد نقطة، ما زيدش تنسانا يا محسن. يا الله، السلام عليكم خاوتي. سلام والله الرحمة. ترى قضية. شحال راهو الوقت يا محسن، شحال؟ كنت شفتك، والله ماني عارف، بس انا كنت نسقسي لك l'arbitre. شفتي بك هذاك l'image هكذا برك. مليح مليح. Bien tiré حبيبي، صحيح. Bravo bravo، شفت كي تزومي مليح يا بلومي، شفت كي تزومي يا محسن، ما تزيدش تروح يا محسن. نبريباري في روحي كيما نقولوا، مازال في الادوار المتقدمة. هايلة هايلة. هاي هكذا مليحة، خلاص خطاتني. مليحة مليحة، روح. هاي. روح وتروح من هدينا نروح. Bravo bravo bravo، هذه البلاصة اللي حابينك فيها يا ابو علام، سكر شخلو فما. خاوتي كبسوا شوية المحسن على الأقل live ما يطيحش. تتفرج تفرج، خدم صباعك. صحة وليدي صحة. الله الله عليك يا ابو علام، Bravo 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 bravo، قلت لكم مليحة. اي والله المؤشر هذا غير تعبنا. 10 minutes left. شوفوا لنا كاش واحد من احبابنا صحيح يجيبوها خلاص. هاي حبيبي. Encore 10 يلا minutes. سهل عليك يا ابو علام. الغول بو علام الغول. طيب bravo bravo، bien tiré بو علام. ثلاث كرات مقابل كرتين، والآن كرتين مقابل كرتين. هنا التركي المسدد قاعد دخلوا الشك في روحه. هذه النفسية اللي لازمتكم تبارطاجيوها للاعبين الأتراك. يلا يا أبو علام، يلا يا حميدو. حميدو مازالو كرتين والتركي مازالو كرة واحدة. هنا النفسية تاع الأتراك في الحضيض، ما تعطوهمش فرصة، واصلوا فأنتم في الطريق الصحيح. هاي مرساوي. معليش معليش معليش، زايد احمد. يا المرساوي مازالو deux boules، المرساوي عفوا. صحيت. صحيت مرساوي. Bravo bravo، bien tiré. هاي وليدي. صحيت الغول، صحيت مرساوي. الله الله عليك الله. شحال؟ 3 11.